لو بصينا هنا للحادثه دي، الحادثه دي بس لازم دي نبقى نقول عليها ان هي ايه؟ يعني حاجه سبحان الله، احنا حادثه عرضيه. عرضيه زي ما نقول كده بالفرح نتحسد. لان إيه لو تبص على ايه بقى واحده الحيره؟ طيب والله نتحسد. نتحسد على ايه؟ هقول لحضرتك حاجه، احنا لو بصينا للدول اللي حوالينا واللي بيجرى فيها، اللي ما جراش فيها في البدايه ربع اللي حصل في مصر، والحمد لله مصر تعافت وقفت في زمن قياسي، واخده بقى لازم نتحسد. ولازم تعرفي كده ان احنا بنتحسد على اللي احنا فيه. هنا اللي حصل ده عرض حاجه عرضيه.